ربنا واتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من القاسرين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من القاسرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم يا ربنا يا خالق العوالم حل بيننا وبين كل الظالمين يا ربنا أنت ترى ما قد جرى فاغفر بقارما علينا جسرا يا ربنا عجل لنا بفرج ونجنا بتيات وعرج واغفر علينا من إمائك الأمن سرادق من حل فيه يمناه اللهم أرسنا بعينك التي لا تنام واطلقنا في كنفك الذي لا يرام واجعلنا في جوارك الذي لا يغفر ولا يقام اللهم إنا نقرأ بك في نور عناء ونعوذ بك من سرورهم اللهم أكفناهم بما شئت اللهم أكفناهم بما شئت اللهم أكفناهم بما شئت اللهم إنك أنت أعلم بأعدائنا وكفى بك وليا وكفى بك نصيرا اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحاضرنا وقائدنا وخلقنا وعبدنا وطائنا وعاصنا اللهم اغفر لنا أجمعين اللهم اغفر لنا أجمعين وتوفنا مسلمين واحشرنا في زمرة النبيين والصديقين والشهداء والصالحين واكفنا ما أهمنا وما لم يحبنا من أمور الدنيا والدين واكف عنا أيدي المعتدين ولا تجعلنا فتنة لقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين واجعلنا من عبادك المخلصين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا رب بالذات وبالصفات فكن لنا في سائر الحالات فكلنا في سائر الحالات ثبت قلوبنا على الإيمان وانتهدنا لعمل الإحسان وانصر إلينا وانصر النادينا أدي خلقنا وأدي دينا وهب لنا سرية مباركة تكون لله بلا مشاركة وهب لنا سرية مباركة تكون لله بلا مشاركة وهب لنا سرية مباركة تكون لله بلا مشاركة وجازي عنا كل من قد أحسن إليه بربي جزاء أحسنا بالمصطفى السبي يوم المصير خير وراء من قد مبين كوزر عليه صلى ربنا وسلم وفاد بخيرنا وأنبما إلى شيط إبراهيم أسق النوائبه ومن جوده أبي وصول المعاربه بإخواني مولى الكريم وأبي أبيب إلى إقلقين الموائبه رجعت به درك بما فوق منيتي ولم يكن من ينوي أي الله يا مولاي حقق رجاءنا بجاه أبي شاق موت رقائبي أي الله يا مولاي حقق رجاءنا بجاه أبي شاق موت رقائبي أمامي وأستاذي وشيخي ومنيتي بفضلكم نجوت نصائبي يهمك عينك ونشق متيم أشرك سكا أجيد جانب قيائبي مجيدنا يا كافي فأهلي كفاية بجاه بالأنوار والنوائب اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتل لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين dam jota union la